واحدة من مشاكل الحكومة الألمانية دايما بتتكلم عليها ووجع دماغنا بيها هي الهجرة والاندماج. ان انت الناس بتبقى في الاول شايفة ان هي الناس اللي هم مش عرب ومش مصريين بيبقوا شايفين ان خلاص هي عربية مصرية. اول assumption انتي مسلمة. هل صعب على بنت مصرية عربية مسلمة إنها تتأقلم مع الثقافة الألمانية؟ اللي صدمني مع الوقت قد ايه هي ثقافة فردية، وان يعني مش حاجة صحية ان الواحد يعيش في مجتمع كل واحد باصص لنفسه كأول واهم حاجة بس. هل كان سهل إنها تلاقي شغل؟ عنصرية دايركت صريحة لا. طب إيه نوع التحديات اللي بتواجهها في برلين؟ وبيبقى في قلق بقى اللي هو ايه، طب هي الناس دي حد عايز يسرقني مثلا، يسرق الشنطة مني ولا ياسمين درست في اقتصاد علوم سياسية وقررت إنها تكمل وتدرس MBA في ألمانيا سنة 2020. دلوقتي عايشة وبتشتغل في برلين في واحدة من أكبر شركات التكنولوجيا. لو انت بنت مصرية او عربية بتفكري تنقلي او تعيشي في المانيا لازم تتفرجي على الحلقة دي للاخر. انا محمد حواس وبتكلم مع ناس من ثقافات مختلفة عن تجاربهم في المانيا. يلا بينا. قرار ان انا هسافر المانيا، عايز اسيب مصر عامة. اوكي. احكي لنا بقى كده من وقتها. من الاول يا سلوى ارجوكي بقى. طيب انا كنت في مصر شغاله، اتخرجت من سياسه واقتصاد. وبعدين اشتغلت، كنت عايزه اشتغل في الايكونوميك ديفلوبمنت، الفيلد ده بصفه عامه. وحاولت اتنقلت شويه ما بين يعني NGO لبرايفت سيكتور، وبعد كده بريك شويه، وبعدين ختمتها ب كنت شغاله في يعني شركه المانيه في الفيلد الديفلوبمنت. قعدت هناك 3 سنين ونص وبعدها سافرت. الفكرة جت انه ببساطة كان هدفي الاولاني هو ان انا عايزة اجرب ادرس، انا كنت عايزة اعمل بقى ماجستير. وكنت شايفة ان الماركت ناس كتير في الدوائر بتاعتي لازم دايما الماجستير يبقى موجود، وحسيت ان ده هيساعدني في الكارير. فدي كانت اول فكرة، يعني اول تريجر. بس جه بعد معاها بقى تفكير في انه طيب ماشي دراسة مختلفة في جامعة كويسة ونجرب ندرس بسيستم تاني. طب انا عايزة اجرب اعيش لوحدي، واجرب استقل بنفسي شوية واشوف هعمل ايه، اعيش في مجتمع مختلف عني، اشوف برضو ده هيأثر فيا ازاي. فالتجربة العامة وكان هو ده التريجر الاساسي الاولاني يعني، وعلى اساسه قعدت اقدم كذا سنة. يعني انت كده كده كنت حاطة قرار السفر ان انا كده كده هسافر اصلا؟ انا عايزة اسافر وكانت المانيا هي اللي عليها الاختيار ولا هي لا جت صدفة؟ بصراحة هي كان ألمانيا كانتش أول اختيار عشان أكون صريحة. لا ليه، أنا عارفة. كنت حابة قوي إن أنا الجامعات في أمريكا عامة كان عاجبني نظام education التعليم هناك. وكنت حاسة برضو أنا كنت بهتم شوية إن اسم الجامعة يكون اسم كويس. فطبعا أمريكا وإنجلترا كانوا هما المتصدرين وقتها. بس بعد كده اكتشفت ان قرار المانيا ده كان يعني، او إن في الاخر اتوفقت لالمانيا ان ده كان احسن حل، احسن حاجه بالنسبه لي. ليه طيب؟ انا مثلا كنت حابه ان انا يبقى وجودي في مصر مش اللي هو مره في السنه بننزل اسبوعين ونرجع. فده كان معناه وجودي في قاره اوروبا هيبقى احسن من ناحيه فلوس التذكره، من ناحيه المسافه، سهوله النزول وكل ده. تاني حاجة أنا كنت حاسة إن الثقافة الأمريكية شوية مش الثقافة، اللايف ستايل نفسه هناك كان بالنسبة لي لا. يعني أنا رحت زيارة هناك والموضوع كان اكستريم بالنسبة لي بصراحة. يعني الحاجات اللي شفتها ما حسستنيش بالأمان كمصرية عربية مسلمة يعني ببساطة. فده خلاني يعني حسيت ان لا المانيا ممكن تبقى انسب لي فعلا. كون ان انا اشتغلت في شركه المانيه ده كان مديني فاميلياريتي، مألوف قوي الثقافه عامله ازاي، طريقه التعامل عامله ازاي. كان عندي التوقعات واضحه، انا متوقعه انا رايحه ايه، من الناس متوقعه ايه. ده كان شويه ما كانش صعب بالنسبه لي، ما كانش فيه مفاجآت كبيره. مفاجآت جت بعدين بقى في العيشة الطويلة نبتدي بقى حاجات المستخبية تبان. بس وانا رايحة خلاص انا عارفة انا في حاجات معينة متسيستمة عليها اوريدي من شغلي مع الألمان يعني. كنت شغالة في شركة ألمانية؟ اه مع مين طيب لو مش عايزة اقول بدون ذكر أسماء؟ بدون ذكر اسماء.
اوكي. يعني مش عايزه اقول اسماء عامه يعني. لما انت جيتي خلاص قررت ان انا هسافر المانيا وخلاص هروح ادرس الماستر، اهلك بقى كان ايه الاخبار؟ بص انا بصراحه كنت من الناس المحظوظه اللي ما كانش عندي تحدي ان حد يمنعني من السفر او يكرهني في السفر، يعني كتجربه. بالعكس انا كان الدوائر اللي حواليا سواء كان اهلي او اصحابي او زمايلي في الشغل او كده، نقدر نقول 98 او 99% كانوا مدعمين للفكره. ما كانش في اي اوكي. بصراحة فأنا عارفة إن أنا محظوظة في الجانب ده. في ناس تانية يعني بتواجه مشاكل، بس أنا ما واجهتش المشكلة دي. أكيد في ناس كانت موجودة يعني بشكل شخصي، أنا عارفة إن هم مش حابين فكرة إن بنت هتسافر لوحدها، أو أنت كده متخيلة إن ده مستقبلك بس مستقبل الست في حاجات تانية. الناس دي كانت موجودة كفيجرز يعني أشخاص، بس كانوا minority، كانوا أقلية، ما كانوش أغلبية. فالجانب ده ما كانش عندي فيه مشكلة خالص يعني. طيب وانت كنت حاسه بايه وقتها؟ كنت حاسه ان انت متحمسه ولا خايفه ولا؟ ثانيه واحده بس عشان عايزه هتف اللي بنا. انا عايزاها تطلع في الفيديو دي وانت تقول انا عايزه تتفل اللي بينا من بقي. طب هما يعني انت بقى كنت حاسه ان انت متحمسه ولا خايفه ولا؟ بص هو انا وقت ما جالي يعني رد المنحه على ان انا الجامعه على ان انا كمان accepted، لا انا كنت متحمسه جدا. الخوف جه متاخر شويه. آه، او هو الموضوع يعني انت عارف الاجراءات والحاجات دي بتبتدي من بدري، فانت بتبقى عارف مثلا من شهر 1 او من شهر 2 ان انت هتسافر في شهر 10، فاللي هو معاك مساحة من الوقت. ففي الاول لسه بقى حلاوة البدايات الجميلة دي، اللي هو انت فرحان ان انت اتقبلت ومجهودك ما راحش على الفاضي والكلام ده كله. بس انا سافرت في وقت كان صعب قوي. انا سافرت 2020، كان المفروض اسافر كوفيد. في 7 بالظبط، وكان لسه اول ويف. كان المفروض اسافر في شهر 7 واتأجلت لغاية شهر 12 لأن المطارات كانت قافلة. فهو أصلا الفترة دي كانت فترة خوف وعدم استقرار ومستقبل مجهول بصفة عامة. فكان طبعا ده كان مصعب الدنيا جدا. كان في خوف وكان في شك شوية، اللي هو طب هو ده الوقت المناسب؟ العالم بيتغير، ايه اللي هيحصل؟ محدش عارف. والمخ بقى عارف لما يخش في حالة كده اللي هو ايه، قلق مستمر بقى، اللي هو يلا بقى نتخيل أسوأ سيناريو اللي هو ايه، العالم كله بينهار بقى. طب خلاص هينهار وانا هناك يعني، مالك زعلانه ليه؟ انهاري هناك يعني مش بس وقتها كان عندي مشاعر مختلطه كتير. ولما قرب وقت السفر حسيت انه لا انا محتاجه يعني انا عايزه اروح بقى اخد التجربه اللي انا كنت مستنياها بقالي كتير. ده بياخدنا بقى للسؤال اللي هو اللي جاي بقى. انت فاكره اول يوم وصلت في المانيا؟ فاكراه وواضح، وكان 1/12. فاكراه جدا. طب احكي لنا بقى كان ايه احساسك؟ هو انا ما كنتش اول مره اخش المانيا ده مبدئيا وقتها. فانا كنت زرت المانيا قبل كده. كنت الحاجه اللي كنت قلقانه منها ان انا مثلا اتاخر دقيقه او دقيقتين عن الميعاد اللي انا المفروض كنت هستلم مفتاح البيت. كنت قلقانه بقى من الحاجات اللي هي ايه، انت الالمان بانكتشوال قوي في الميعاد، طب لو اتاخرت دقيقه دقيقتين هيحصل ايه؟ طب لو السيم كارد ما اشتغلتش هيحصل ايه؟ يعني ده كان الخوف اللي في الاول. نزلت ماسكات الدنيا مقفله خالص مش عارفه ايه. بقيت ماشيه كنت خايفه توه مثلا. دي الحاجات اللي هي الحاجات بقى القلق من ان حاجه بسيطه تبوظ فالدنيا كلها تقع من اول يوم. بس الدنيا مشيت عادي. نزلت من المحطة، مشيت، رحت المكان، خدت المفاتيح، رحت البيت. وساعتها حسيت بقى اللي هو اول ما دخلت البيت كده اللي هو اوكي بداية جديدة في اول يوم في السنة في ديسمبر، وسنة جديدة جاية علينا وان شاء الله فتحة خير. وكان في بقى كده ايه شوية الحماس بقى اللي هو خلاص هدينا شنطتنا هدومنا في البيت تمام، يلا بقى نقعد. وبعد كده بقى اكتشفت ان في حاجات لوجستية كده صغيرة كنت ناسياها. كان معايا اصحابي من البروجرام يعني جم وصلوا قبلي. كانوا لطاف جدا، كانوا بعتني من قبلها وكانوا مظبطين شوية حاجات معايا، جابولي بقية الحاجات. فيعني اليوم ماشي، كان يوم ماشي بصراحة، ماشي مظبوط زي ما كان المفروض يمشي. ما كانش فيه. بس فاكرة ان احساسي وقتها اللي هو اوكي كل حاجة انا شايفاها قدامي دلوقتي ده هيبقى العادي بتاعي، مش هيبقى زيارة وماشيين بقى يلا نستمتع.
بس وفي نفس الوقت كان في شعور كده اللي هو كل الحاجات الحلوة دي قافلة، وانا عايزاها تفتح وعايزة استمتع وعايزة اشوف واجرب واعمل، بس كل حاجة قافلة. فكان في شعور كده اللي هو looking forward بقى لان الموضوع ده يخلص، فاهم؟ الموضوع كورونا ده بقى نخلص منه يعني. طب ايه اكتر حاجه صدمتك لما وصلتي في الثقافه الالمانيه او في المجتمع الالماني؟ بص، هو انا زي ما قلت لك الصدمة جات لي بعدين مع الوقت، لان في الاول الحاجات اللي بتصدم الناس انا كنت اخدت الشوت ده في الشغل. فالصدمات اللي في الاول دي بتاعت ان الناس صريحة مثلا، دايركت قوي، هما مش صراحة يعني، ما فيش الصراحة المطلقة، بس هو في دايركت يعني الشخص يعني هيكونفرونت يو فهيكونفرونت يو، مش هيجمل في الكلام. ودي حاجة انا كنت بحبها، بس في الاول كانت صعبة عليا شوية. الثقافة نفسها اللي صدمني مع الوقت قد ايه هي ثقافة فردية، وان مش حاجة صحية ان الواحد يعيش في مجتمع كل واحد باصص لنفسه كأول واهم حاجة بس. يعني ايه؟ مش فاهم. يعني في مصر مثلا احنا مجتمع كولكتيفست، الناس متعودة انها تبقى مع بعض وبندعم بعض، والناس بتعيش في اسرتها لحد ما تيجي تتجوز، محدش بينقل قبلها، كل الكلام ده. الناس بتفكر في بعض، بس في غياب شوية لحتة الحدود والباوندريز والبرايفسي اللي هي ايه، شوية حاجات كده مهمة بتبقى مفقودة. في ألمانيا حسيت انه العكس تماما، انت جيت من الشمال قوي لليمين قوي، او من اليمين قوي للشمال قوي. انه لا، هو الناس بصة لقدام ماشية، هي نمبر وان. انا مثلا لو وقعت في الشارع، حصلت مرة اتزحلقت وقعت في التلج مثلا، لا هو محدش هيجي ناحيتك يساعدك مثلا. طب انا اتعورت مش عارفة ايه، إيه، لا هو اللي بيجوا دايما بيبقى حد خد باله ان انا مش ألمانية بالشكل، حد شاف شكل ياسمين فجمع انها مش ألمانية، وهو مش ألماني، او هي مش ألمانية، فهيجوا يساعدوني. اللي هو احنا بقى ايه، العرب لبعض في الغربة ولا ما اعرفش ايه كده، فاهم؟ بس فدي كانت الحاجة اللي حسيت مع الوقت ان هو لا، هو ما ينفعش نعيش كده، ما ينفعش نبقى كل واحد منعزل عن التاني تماما، او مش تماما، بس بشكل برضو ستيل انت رقم واحد، وانت اهم حاجة، واللي بعد كده بقى ده بيبقى فيه جفاء شوية في التعامل. كنت بتكلم مع صاحبي من كام يوم بالنسبه للحته بتاع لو حد وقع على الارض. طب وايه؟ الموضوع بصراحه كان انترستنج، لان هو احنا مثلا في مصر لما حد بيقع ولا حد بيحصل له مم. حاجه، انت الناس كلها بتتلم حواليه ومش عارف ايه، انت اه كويس، انت تمام. فالشخص نفسه بيبانك بالظبط، دي مش حاجة حلوة وبيخاف ومش برضو. عارف ايه، وانت ايه يا اه. عم، في ايه؟ انا ما فيش حاجه. امم. والناس كلها بقى تقف والعربيات تقف وبتاع. وفي المانيا لما مثلا طفل صغير يقع على الارض، تلاقي مثلا اهله يبصوا له يقولوا انت يضحكوا له، ايه انت وقعت؟ طب ايه، طب يلا اقع تاني بقى، مش عارف ايه. بالتالي الطفل امم. ما عندوش الحته بتاعت اللي هو بقى خوف والقلق بتاع اهله والكلام ده. امم. فمتهيألي يعني ان انا يعني اللي انا فهمت ان هو ممكن يبقى فيه تأثير سلبي، ان انت مثلا بتاخد اتنشن من الناس كلها، وانت ايوه، واتفق، انا ما بحبش يعني انا ما بحبش الاتنشن الحق الكتير. بقى، انت في ايه يا عم؟ مفيش حاجه حصلت، ده وقف بالظبط. يعني هيقوم تاني يعني. بالظبط. حتى الناس الكبار في القطر مثلا، امم. ان انت لو انت في القطر مثلا وفي واحد كبير في السن واقف، انت حبيت تقول له اتفضل اقعد مكاني انا هقف واقعد انت، هيبقى اوفندد جدا بقى، وكانك شتمته بالام. شتمته لان هو مش هو مش عايزك تحسسه ان هو ضعيف ايوه. او انت احسن منه. لا، انا واقف على رجلي عادي واحسن وهو زيك. غالبا ممكن صحته تبقى احسن مني اساسا يعني. بص هقول لك، هي في الحته دي انا برضو يعني كمان في مصر، يعني لو خدنا المشهد ده على مصر، ان انا وقعت والناس كلها اتلمت عليا، لا انا ما بحبش ده خالص يعني، انا بتضايق، وبيبقى في قلق بقى اللي هو ايه، طب هي الناس دي حد عايز يسرقني مثلا، يسرق الشنطه مني يعني يبقى في قلق كده. لا، ليفل تاني ده. ليفل. اللي هو ايه، انت بتبقى حاسس ان الزحمه الكتير هي مش حلوه، واتنشن، وانت خايف من العواقب بتاعتها. هنا يعني بتكلم على موقف معين انا شفته او مريت بيه، لا هي ده حد وقع وواضح جدا ان الحد ده injured، هو محتاج مساعدة، لان هي مع الوقعة immediately. فواضح ان اوكي، والشخص بيبان برضو اذا كان الشخص هو قام وشايل حاجته ومشي وكده يعني. حصلت لي مرة قمت شلت حاجتي ومشيت وما كانش فيه حاجة، بس مرة تانية لا، يعني اتصبت جامد، وقايمه واضح ان انا معايا اكياس، وفي حاجات بقى في اكياس الجروسري مش عارفه اتكسرت وكده، فانا محتاجه مساعده. بس في حاجه تانية برضو، ان انت ايه. في دايما الناس اللي هم اللي ما عندهمش بيوت، الهوملس في الشارع. اه.
بيشرب كل شويه وماشي فعلى طول بتلاقي ناس ماشيه وبتقع كده. ايوه ده فدي برضو حقيقي. حاجه يعني الناس متعوده عليها في المانيا. فاهمه، بس هل انت يعني شايفه ان ده مثلا حاجه وحشه ان الناس لازم تدي اتنشن على طول، ولا لازم تبقى فيه مثلا توليرانس؟ على حسب تقدير الموقف. يعني انا اخر يعني الموقف الاخير اللي حصل لي كان حادثه كبيره. الست ساعدتني وكانت ست ألمانية. يعني هو ده مش معناه ان كل الألمان اللي هو محدش هيساعدك 100% طبعا. هو الموضوع مش راديكال كده برضو عشان الصورة تبقى واضحة. في حاجات كتير بحس الإعلام بيزودها والناس بتزودها، وهي ده مش الواقع. أنا في مواقف كتير جدا كنت محتاجة مساعدة وعادي، وكان من غير ما انا اطلبها ابص الاقي وبيبقى شخص الماني وبيجي وبيعرض عليا مساعده لانه بيلاحظ. فهو ده موجود. بس يمكن في الاجيال الكبيره شويه او في بعض المواقف احنا منبقاش فاهمين قوي. احنا بنبقى خلاص بنجري ان احنا متعودين نجري نساعد، وهم يمكن بيبقى عندهم كونتكست تاني. ازف الشخص ده مش محتاج مساعده خلاص، يعني الشخص ده هو اختار يبقى في الموقف ده. يعني زي موقف مثلا ان حد تعب في قطر برضو مره وبتاع وواحده صاحبتي يعني شيراجد ان هي تساعد وكده، وهو رفض رفض تام. وهو كان خلاص انت تحس ان هو بيموت قدامك. بعد كده يعني اتكلمت مع حد تاني بحكي لها الموقف، فراحت قالت لي ياسمين هو انت مش مجمعه ان الشخص ده ممكن يكون واخد حاجه معينه وهو غالبا كده. فهم الالمان بيبقوا عارفين ومتعودين، زي موقف الشخص الهوملس اللي انت في حاجه حصلت من كام سنه، كان في واحد دخل في الاي تي ام، دخل في الاوضه بتاعه الاي تي ام ماشين، سحب فلوس. بعد كده جاله مش عارف وقع على الارض، جاله سكته حاجه كده يعني، وقع على الارض. وانت عارف دايما الحته بتاع الاي تي ام فيها ناس هوملس بيحبوا يقعدوا امم جواه. ففي ناس دخلت عاديين جدا، دخلوا شافوا واحد مرمي على الارض فدخل سحب وراح ماشي. اوكي. فالشرطه اه يعني وجهوا ليهم اتهام ان هم ازاي شافوا واحد مرمي وما وما بلغوش. ساعدتش. وانت كل يوم هنا جنبنا انت بتشوف الناس مرميه وقاعده في امم البتاع ده. فدي برضه في ازدواجيه شويه او اه في حاجه كومبلكس شويه كده في ايوه. الثقافه هنا مش معروفه. لا انت هو اي ثقافه ليها بعد كومبلكس، وعشان كده انا يمكن عشت هنا 5 سنين وفي حاجات لسه مش هتبقى واضحه لي. لو حد عايش اطول او اتربى هنا هيبقى فاهمها كتير. بس عامه بصفه عامه فكره ان المجتمع الفردي او الثقافه الفرديه مش هتبقى بس منحصره في المواقف اللي هي دي، بس في مواقف تانية بترفلكت في مثلا ازاي أو الابناء بيتعاملوا مثلا مع اهاليهم لما بيكبروا، او عامه. يعني فاكره مره كنت راكبه عربيه وكان معايا مديري، وبعدين حد كلمني من اهلي وانا عارفه انها مكالمه سبونتينيوس يعني ما كانش في حاجه، فما ردتش. كده لقيت ان هو بيقول لي ردي لحسن يكون في حاجه كبيره. مصيبه. فبقول له لا هو ما فيش، هو ده كل يوم وانا عارفه ده الطبيعي دلوقتي. حضرتك. هو عادي يعني ما فيش مشكله، ولو في emergency هم هيقفلوا ويكلموني تاني، يعني احنا عارفين فراح قعد قال لي انا بكلم اهلي كل مره كل 3 اسابيع وبتبقى مكالمه 10 دقايق بس بسلم عليهم وكده which is تمام يعني هو حر فاهم. بس ساعتها قعدنا نتكلم على العلاقه بالاهل وكده، ولا هو التفكير بيبقى ان هو خلاص احنا انفصلنا بحياتنا وحياتي مشغوله قوي وهي دي المساحه فاهم. في ناس تانية برضو كانوا يعني لا هو كلوس قوي مع اسرتهم. شفت ناس تانية كلوس مع اسرتها عادي. بس مش ده العادي برضو. ممكن موقف تالت، كان حد من أصدقائي شغال دكتور وبيقول لي الست خلاص بتتوفى انت احتضر. فهو كلم بنتها عشان يعني تيجي تسلم عليها يعني من الآخر. فبيقول لها وكده وماما خلاص وفي الآخر وكده it's a matter of ساعات يعني. راحت قالت له انا كنت عندها من يومين وسلمت عليها فكده خلاص تمام، لما تتوفى بقى قولي بقى عشان نيجي نشوف الإجراءات. انت بتشوفها في مواقف مختلفة فاهم، هي مش بتبقى موقف واحد، انت بتشوف مواقف مختلفة، بتشوف باترن. فكرة اللي هي البيوت بتاعت السينيورز كبار في السن. فكرة ان دايما اي حد ممكن يطلب مساعدين بس يجوا يعيشوا معاه يساعدوه في حاجات. في حاجات زي كده ممكن ما تشوفهاش كتير في مصر، بتبقى نسبتها اقل قوي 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 قوي. لان هو مجتمع قايم على ان احنا بندعم بعض. يعني هما برضو بيبقوا مستغربين ليه الولد او البنت بيعيش مع اهله لو ما اتجوزش او لغايه لما يجي يتجوز. فالناس دايما بتعتبر ان هو هنا ان هو لا انت مش لسه بيبي او انت مش طفل. بس من ناحيه تانية لو
جيت بصيت لها هم يعني لما تيجي تشوف الاهل مثلا لما يجوا يرفضوا ان ابنهم، مش هجيب سيره البنت دلوقتي عشان ليها ابعاد تانية، بس لو ولد بيقول انا هنفصل بحياتي في شقه تانية، ليه احنا زعلناك في ايه؟ بيحسوا ان هم اوفندد قوي، لان هو بيعتبر ان احنا عيله في بعض وعايشين مع بعض وبنساعد بعض، فانت ليه تختار بارادتك ان انت تعيش لوحدك وتشيل شيلتك لوحدك لما ممكن تعيش وسط ناس يشيلوه شيلتك معاك؟ حتى لو في الواقع الشيلة برضو بتبقى تقيلة والواحد ما بيبقاش واخد المحتاجه من أهله، يعني مش كل الناس بتقدر برضو تبقى عايشة حياة هيلثي يعني مع أهلها، بس هو ده بيبقى الفكر اللي هو احنا بنساعد بعض. بالنسبة للفترة اللي انت يعني عشتيها في ألمانيا، هل تعرضت لأي نوع من المواقف العنصرية أو التفرقة؟ عنصرية دايركت صريحة لا، كنت محظوظة برضو ان انا ما تعرضتش. مضايقات كده باينة ان هي بسبب ده ممكن. بس يعني ايه مضايقات بسبب أو غير مباشرة يعني مثلا هي بتبقى مضايقات مش قايمة على عنصرية، برضو ما اقدرش اقول عنصرية، بس اقدر اقول ان هي قايمة على ان الشخص عنده صورة معينة عنك، ستيريوتايب، فهو بيعمل assumptions. خلاص الشخص ده 1 2 3 بالبلدي كده بيقولبك يعني قولبة، حطك في قالب معين وتصرف على الاساس ده، وهو مش عارف انا مين ولا طباعي ايه ولا اخلاقي ايه ولا اي حاجة. فده اتعرضت له كتير، وده عمل لي شوية مشاكل في ان انا ابني يعني صداقات بشكل احس ان انا مش وحيدة فيها، أو صداقات جنوين. هل انت حسيتي قبل كده ان انت وحيدة هنا في ألمانيا؟ طبعا ده من اكبر التحديات اللي حسيتها على طول يعني من غير تفكير، فاهم؟ ده من اكبر التحديات يعني اللي واجهتني احساس الوحده، وكان باين قوي لان وقت ما جيت كان في وقت الكورونا، فانا ما فيش ليه ده كان؟ هل انت ليه حاسة بالوحدة؟ ما انت عندك صحابك في الجامعة وعندك مثلا في ايفنتس بتحصل كل ما شوية. كانش فيه وقت الكورونا، ما هو ده لا لسه بتكلم في الخمس سنين يعني. في الخمس سنين انا عرفت اكون صداقات بعد كده لكن انت في الاول لما انا جيت كل حاجه كانت قافله، حتى الانشطه اللي الجامعه بتعملها اللي هي الرياضه وكده كانت كلها مقفوله، كان اونلاين بس. فالمحاضرات اونلاين، الانشطه اونلاين، كان في وقتها كمان اللي هو ماكسيمم يبقى عدد ناس معينه متجمعه في بيت، لو مش فاكره تقريبا ما كانوش يزيدوا على 2 أو 3 حاجه كده. وفي الاول الواحد بيبقى خايف قوي فبيبقى ماشي على الرولز بالظبط. ومع ذلك الناس اللي كانوا معايا في البروجرام احنا ما كناش عدد ضخم، ما كناش عدد كبير، اعتقد كنا ما بين 20 ل 30. وفي ناس منهم كنا بنتزور بقى، بس هي دي الفكرة بقى، انت يعني مش مشاكل بس. انا سؤالي اقصد هل انت واجهك مشاكل غير الكوفيد بره؟ لان الكوفيد ده موضوع تاني بشكل عام. ايوه، ما هي مشكلة القولبة دي هي اللي واجهتني، ان انت الناس بتبقى في الاول شايفة ان هي الناس اللي هم مش عرب ومش مصريين بيبقوا شايفين ان خلاص هي عربية مصرية، اول assumption انت مسلمة. هو انا يعني ده كان اول assumption، وانا مسلمة ماشي، بس في ناس تانية مش مسلمة، بس هم فيهم ناس ملحدين ومعظمهم ملحدين يعني. في ملحدين، في مسيحيين، اقصد احنا برضو عندنا نفس الحتة بتاعت اللي هو ده كذا ده كذا، يعني متهيألي الحتة بتاعت ان انت الاستيريو دي بتهيألي يعني اي بني ادم عنده الحتة دي، لان انت مولود بطبيعة كل انسان مختلف عن التاني. ده حقيقي، الناس عامة عندها تندنسي انها تستيريوتايب وتجادج، دي حاجة في الطبيعة البشرية، وفي ناس بتبذل مجهود انها تحاول يبقى عندها تقبل وانها ما تعملش افتراضات قبل ما تتكلم مع الشخص، وفي ناس تانية لا ما عندهاش الحتة دي، هي برضو على سكيلز مختلفة. بس ده ما يمنعش ان انا لو في مجتمع ما اعرفش حد لسه بتعرف على الناس، فده بيجي في الاول، يعني ده هيبقى من المشاكل اللي هتبقى موجودة في الاول، فاهم؟ زي لو خدت واحد اوروبي او ياباني او اي جنسية تانية بعيدة خالص عن مصر ولا نيوزيلندا مثلا، حاجة بعيدة جدا، وحطه في مصر او حطه في اي دولة مثلا في قارة افريقيا، ما هو اكيد هيحس برضو ان هو يعني انا في بلد غريب والناس متخيلة ان انا عندي حاجات معينة بعملها او بقولها، هيبقى برضو في يعني هو الاستيريوتايب موجود في اي حتة في العالم، بس ده مش بيمنع ان الشخص نتيجة للاستيريوتايبس ونتيجة انه غريب في المكان ده ان هو هيحس بالوحدة في الاول، لان انت بتحس انه الناس مش مدياك الفرصة انها تتعرف عليك انت. هي دي وده هنا على فكرة هو ده اللي بيبين بعد كده مين اللي ينفع يبقى صاحبك بجد ومين اللي هيبقى صداقات سطحية. بس انا كان عندي نفس المبدأ برضو لما جيت ألمانيا، اللي هو الناس مش مدياك الفرصة، بس انا اكتشفت ان انا اساسا انا مش مدي فرصة للناس، يعني شايف ان هي العكس.
بس ازاي مش مدي فرصة للناس؟ يعني كنت انا اللي عندي طبعا بتكلم على الخبره بتاعتي مم. كشخص، يعني كان انا اللي عندي زي باترز او نموذج معين في دماغي، اوكي. العالم دي بالطريقه الفلانيه، مم. فانا خلاص خدت عليهم ان هم بالشكل ده، وفي زي يعني في حاجز بينا، مم. فمش هينفع، هو ده كده فمش هينفع. فانا اوكي. اللي مقفل دماغي، يعني مش اوبن، مش فاتح نفسي ان انا اوكي. لا انا لازم مم. اتكلم واكسر الحته بتاعت المفهوم اللي انا واخده. مثلا الالمان دول بيشتغلوا زي المكن، ما عندهمش احساس، ما بيحسوش ده، ما زي ما انت قلتي ايوه. على البنت اللي مامتها ماتت ومش عارف ايه. فالكلام ده طبعا كان يعني ما بالنسبه لي كان عامل حاجز جبار، انا مش عارف اتعرف على حد، مش فاهم يعني. وكان طبعا البرنامج بتاعنا كان كله اجانب، امريكا مم. اللاتينيه، كان في قصه ناس تانية منهم. خالص بقى. الحاجز كان عندي انا اللي كنت حاطط الحاجز ده، اوكي. ما كنتش بعمل مجهود كافي ان انا اتعرف على الناس واتقبل الناس التانية، لان هو مختلف عني. طبعا اكتشفت اه، الكلام ده بعد فتره، مش ما هو الواحد مش هيعرف وقتها اكيد. في ناس فعلا بتمر بالحتة دي، في ناس ما بيبقاش عندها ان هي تقبل، يعني جاية برضو بالبرسبشن بتاعها، وما عندهاش استعداد انها تشوف اللي قدامها كشخص بني ادم بتعرف عليه. في ناس كده، وفي ناس لا بيبقى عندها الاستعداد اللي هو انا عايزة استكشف، انا عايزة اعرف، انا عايزة افهم. وفي ناس بتبقى عندها الاحساس ده قوي، فبت بت يعني ايه، بترش شوية ان هي ايه تسأل اسئلة ما ينفعش تتسأل في الاول. فاهم؟ لو هو انتوا بقى الالمان عندكم كذا، طب هو انتوا مش عارفه ايه بتعملوا كذا. فلو لا، ما انت راعي برضو ان ده في الاول وفي الاخر بني ادم، وفي حاجه اسمها حدود في الكلام بيحس. وبني ادم بيحس. يعني هم موضوع الالمان ما بيحسوش ده، لا هو مش صح، هم بيحسوا، بس هم ثقافتهم مختلفه وطريقه تعبيرهم عن مشاعرهم مختلفه عننا. طيب هل انت، اكيد طبعا قابلك مواقف صعبه كتير في المانيا كواحده بنت مصريه، ايه اصعب لحظه عدت عليكي وانت في المانيا خلال ال5 سنين اللي فاتوا؟ هي اصعب نقطه مريت بيها، هو يعني هي realization بيجي مع الوقت، صح؟ بس انت في يوم كده باللمبه بتنور بقى، اللمبة لما نورت واكتشفت ان انا ببتدي كل حاجة من الاول خالص. انت بتبتدي كل، يعني انا كنت رايحة ما عنديش الرياليزيشن ان احنا بنبتدي علاقات اجتماعية من الاول. وقتها كنت برضو عايزة اعمل كارير شيفت، فانا ببتدي كارير من الاول، بس لسه بدرس، فانا مش عارفة اشتغل فول تايم ولا حاجة وقتها. والدراسة برضو نظام دراسة جديد خالص، وانت محتاج بقى تانليرن الطريقة اللي كنت بتذاكر وبتدرس بيها في مصر، وتليرن ازاي بندرس في المكان ده بطريقة تانية. فانت كل حاجة جديدة، وكل حاجة وقتها it felt like ان انا ببتدي من الصفر كل حاجة. مع الوقت خلاص، لما الواحد بيبتدي يتعلم بيدرك ان هو لا، هو أنا مش ببتدي من الصفر، هو ببتدي من مكان خبرة. بس هو انا ببتدي حاجة جديدة، هي بس حاجات جديدة كتير في وقت واحد. واعتقد دي ممكن يعني بترد على سؤالك، اللي هي اصعب حاجة واجهتني هي، او يعني اصعب حاجة في الثقافة الالمانية. دي كانت تاني حاجة، هي مش في الثقافة على قد ما هي في الغربة نفسها كفكرة، ان الواحد بيبتدي حاجات كتير من الاول. ايوه. لا هي بس حته انه ان انت بتبتدي حاجات كتير، الا لو انت رايح مكان وعندك اوريدي دوائر من صحابك هناك وكده، الموضوع بيبقى اسهل بكتير. او لو معاك بارتنر برضو بيسهل شويه. بس لو حد لوحده بيبتدي كل حاجه، اللحظه دي بتبقى صعبه قوي، لما يجيلك الادراك انه انا ببتدي كل حاجه من الاول، ومحتاجه ابني، انا محتاجه ابني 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 ولوحدي. وهنا حتة الوحدة بتيجي، ان حتى لو عندك صحاب وكل حاجة، والرحلة فردية، هي رحلة فردية، انت رايح دايس فيها لوحدك، فهي صعبة. حتى لو عندك دوائر الدعم، ممكن نيجي النقطة دي بعدين، السبورت سيستم بتاعك ده مهم جدا بقى عشان تفضل مكمل، لان هي رحلة فردية ولوحدك، فانت لازم يبقى فيه طرق دعم مختلفة انت معتمد عليها عشان تكيب جوينج. بعد ما خلصتي جامعه في الجامعه بتاعتك، كان سهل ان انت تلاقي شغل ولا كان صعب؟ ما كانش سهل. لا هو I think ان انا قدمت حوالي 200 وشوية application لغاية لما جات لي internship اللي جات لي. ايه؟ قبل الذكاء الصناعي الكلام ده؟ طبعا. قال لك الذكاء الاصطناعي. بس اول ما رحت هناك وكده، وجات لي فترة قعدت اول سنة، وبعدين قررت اقدم على working student role. وقتها اول application جالي I was accepted.
يعني انت بعد ما اتخرجتي من الجامعه اخدتي وقت قد ايه عشان تلاقي شغل؟ قعدت حوالي 4 أسابيع، بس 4 أسابيع ما بعملش حاجة غير إني بقدم، أنت فاهم؟ يعني شهر يعني؟ شهر يعني almost شهر، ما كانش حتى أقفل الشهر، بس فعلا ما كنتش بعمل أي حاجة خالص غير إن أنا بقدم. طب وهل واجهتك صعوبه عشان انت اجنبيه او عشان انت بنت؟ مرة حد قال لي، بس يعني مرة حد قال لي عشان انتي مصرية، وانا قلت لهم ان انتي مسلمة. هو الشخص ده يعرفني يعني، فهو قال لي ساعتها ان هم قالوا لا، عشان انتي مش هتبلندي في التيم. بس دي كانت مرة واحدة. الباقي بقى ما اقدرش اقول اذا كان في رفض بسبب حاجة زي كده ولا لا، لانها ما اتقالتليش صراحة، بس اعرف ناس اتقالت لهم صراحة. طيب هل الحياه في المانيا او الخبره بتاعتك في المانيا غيرت فيك حاجات معينه بالنسبه للتقاليد او العادات او افكار معينه مثلا، او نظره للحياه بشكل عام؟ نظرة للحياة بشكل عام مع الوقت بتبين ايه الأولويات اللي في الحياة، وايه الحاجة المهمة فعلا وايه اللي لأ. عادات وتقاليد وكده ممكن تبقى حاجات بسيطة، مش حاجات كور. بس أكيد بيحصل تغيير، وهو التغيير مش الناس بتربط التغيير بحاجة وحشة. هو التغيير مش دايما وحش، في تغيير كتير بيبقى كويس، وان الواحد يكبر وينمو ويغير من طريقة تفكيره او من عاداته او كده، دي حاجة كويسة. ففي حاجات اكيد كتير اتغيرت للأحسن. سواء في نقطة انا كان عندي حتة انه لازم كل شوية بنقف ونبص كده، نقيم اللي بيحصل، ايه اللي بيحصل دلوقتي، والتغيير اللي بيحصل ده تغيير انا حبه انا مش حبه، في صالحي مش في صالحي. ماشي التغيير اللي بيحصل ده ماشي مع القيم والمبادئ بتاعتي انا، اللي هي الكور بتاعي انا كياسمين، ولا لا. ولما بلاقي ان حاجة ماشية في الاتجاه عكسي، واضطريت ان انا امشي فيها عشان ماشية مع الفلو مش بإرادتي، بلا لازم بوقف نفسي وبراجع نفسي. طب انا عايزة التغيير ده يكمل ولا لا، انا كده ماشية مع الفلو ولا لا. لان ببساطة الواحد بيروح مجتمع تاني عشان يخلق لنفسه حياة مستقلة وفرص، بس انت برضو هتلاقي نفسك المجتمع ده عنده التشيك ليست بتاعته، وانت يعني ايه ماشي مع ممكن لو سبت نفسك كده هتلاقي نفسك ماشي مع الفلو والتشيك ليست دي. ومش شرط تكون انت عايز، لو انت عايز ماشي خلاص ده موضوع تاني، بس لو انت مش عايز يبقى محتاج كل شوية تراجع نفسك وتشوف هل التغيير اللي بيحصل ده انا حبه وعايزه ولا لا، هو بيبعدني عن الهدف بتاعي. في حاجات اتغيرت، في حاجات بقت هيلثي اكتر في مديني حياتي. مثال مثلا على حاجه اتغيرت. انا مثلا بقى عندي في كونسبت الناس اليوم بتاعنا يبتدي بهدوء. في مصر رتم الحياة في القاهرة صعب قوي، ما كانش فيه الكلام ده. انت بتصحى تك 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 ورا بعض ورا بعض، لكن انك تبتدي يوم بشكل هادي. ان انت تبقى ليك عادات كده في البيت صحية، بحيث ان انت تبقى طقوس. تصحى طقوس. طقوس في البيت صحية، بحيث ان انت تصحى وتبقى نشيط وكده. دي حاجة مثلا اتخلقت مع الوقت واتشكلت. مثلا فكرة ان انت تفصل الباسكت، مش عارفة، البلاستيك عن البيبر عن الكلام ده. بس ده واجب مش عادات، ده انت لازم تعمليه. ده واجب بس بقى عادة. يعني لما بسافر مصر بلاقي نفسي اوتوماتيك اللي هو بس احنا محتاجين نفصل ده ممكن ده الورق ده يعملوا بيه كذا والبلاستيك ده يعمل بيه كذا. فاهم يعني هي اللي اتفرض عليا قلب انه عادة ايه بقى القيم او العادات المصريه اللي انت محتفظه بيها ومش عايزه خلاص تتخلي عنها؟ أم... الارتباط والصحاب والعيلة، دي حاجة من الحاجات اللي انا مش عايزة اتخلى عنها. بمعنى؟ بمعنى ان انا بحط وقت لنفس كل يوم، ان انا لازم يبقى فيه مكالمات، اسال واسلم ومش عارفه ايه، ابعت اتشيك ان، ابقى عارفه ان حد مثلا عنده امتحان فلاني او مش عارفه ايه وهم في مصر، لا ببقى حطها في الكالندر عندي، انا هبعت وهسال عملت ايه في الامتحان، هكلمها في التليفون. في حاجات بنزل زياراتي مش مره في السنه، لا هي كذا مره في السنه. الحياه الفرديه بشكل عام بتاعت المانيا دي في المانيا، بس انت لا لسه مرتبطه بالعيله ومرتبطه وصحابي برضو في المانيا برضو، يعني على قد ما بقدر. طبعا في مواقف للاسف عشان انا اللي ببقى شايله نفسي بنفسي، ما بعرفش ابقى موجوده بالشكل اللي انا شايفاه صح، بس بحاول ابقى موجوده، وبحاول اللي هو زيارات معينه هتتعمل واسئله معينه هتتعمل. حد مثلا بينقل، لا انا خلاص هاجي معاكي هساعدك في النقل. الحته دي اللي هو ان طب ايه اكتر حاجه انت بتحبيها في المانيا؟
اكتر حاجه بحبها ان السيستم بيساعدك تبقى عايش حياه صحيه، اللي هي الديلي لايف. السيستم بتاع المانيا. هو في طبعا inefficiencies كتير عشان بس انا عارفه اني يعني هتهاجم على النقطه دي. في inefficiencies كتير بتحصل، بس انا بتكلم على حياتي انا كياسمين، شخص لوحده on a daily basis انا عارفه اخلق لنفسي حياه صحيه، ومفيش الموضوع مش مفيش حاجه resistance ضعيف، resistance مش قوي. فدي اكتر حاجه انا بحبها هنا. بحب قوي ان هما لما بيقرر ان الشخص يواجهك هيبقى دايركت. ده برضو حاجه بابريشيتد جدا، وبحس ان في فيلد الشغل بالذات بقى هنا بتبان قوي. احنا بندي فيدباك عادي، مش بنشوجر كوت الفيدباك. بناخد بالنا بنقول الكلام ازاي عشان ما نجرحش الشخص اللي قدامنا. دي حاجه بحاول احتفظ بيها برضو الصراحه، اللي هي كلام برضو بيطلع لا مش دبش شويه، بس دبش بالنسبه لمصر يعني، بس هو هنا مش دبش ولا حاجه. بس بحاول ان انا انقي انتقي كلامي وكده، بس لا ستيل في مساحه ندي الفيدباك وخلاص، وممكن تبقى هارد conversations بس بعدها التعامل كويس وعادي، ويعني مش بناخد الحاجه بشكل شخصي واللي هو طب انا I will make your life like hell. طب وايه الحاجه اللي انت لسه مش قادره تتاقلمي عليها في المانيا؟ الجو. الجو الصراحه انا عايزه الشمس مش قادره، اللي هو هاتولي شمس يا جماعه تراوه. الجو صعب. طب وانت حسيتي في المانيا ان انت بعد 5 سنين انا نجحت خلاص بقى، انا حققت حاجه وعملت مايلستون؟ دي نقطه حلوه قوي. هو ما كانش الجول اللي كنت محتاجه ان انا اوصل له واقفله، وصلت له وقفلت له. الماجستير خدناها بجريد كويسه والف مبروك وخلاص. بس هو من اكتر الحاجات اللي اتعلمتها هنا ان الواحد يشوف المايلستونز الصغيره دي، الانجازات دي، ويحتفل بيها. بس ده مش معناه ان خلاص خلصنا يلا نمشي، فاهم يعني؟ مفيش حاجه معينه انا قاعده مستنياها على نار عشان اعملها. اللي هو لا، هو خلاص انا في جولز حطاها وبمشي عليها واحده واحده، ولما احس انه خلاص اتس تايم ان انا اعمل تغيير. التغيير ده ممكن ان انا ابقى امشي من هنا او اخد بريك في حته تانية شويه او بتاع، خلاص هعمل كده. طب انت تفكري تمشي من هنا في يوم من الايام؟ وارد، بس مفيش حاجه certain يعني. ودي حاجه اللي الواحد بيحتاج يembrace في الغربه، ان هو يأكسبت الانسرتينتي، اللي هو مش لازم ابقى حاطط تايم لاين انا هقعد فيه في المانيا وبعد كده امشي وابقى عارف ده دلوقتي. اللي هو لا، هو مش شرط الموضوع يوضح دلوقتي. تقبل فكره ان الحاجه هتوضح مع الوقت. فخلاص انت دلوقتي ماشي في سكتك، مثلا في الشغل انا مثلا عندي مايلستون معينه، ابقى مثلا سينيور ولا ابقى مانجر وبعد كده اقرر او ما اعرفش ايه. خلاص تمام، بس مش لازم يوضح لك. انت ممكن وانت ماشي في سكتك دي تغير رأيك اصلا. فالواحد يبقى مرن، عنده المرونة ان هو الموضوع مش واضح دلوقتي و it's fine. طب لو في بنت مصريه بتسمعك دلوقتي ونفسها ان هي تيجي تدرس في المانيا، اوكي. اوكي. تحبي تقولي لها ايه طيب؟ اه ممكن اقول لها ان يعني هي مهم انها تبقى محددة هدفها وتمشي تسعى في الاتجاه ده، وهيجي حاجات ممكن تهزها شوية، بس هي لازم تفكر نفسها بانه عشان توصل لحاجة كبيرة محتاج تمشي في طريق صعب، وان مش معنى ان في اصوات تانية دوشة برا بتحاول تهز الصوت اللي جواها اللي بيقولها تكمل، ان هي تسمع الاصوات دي. ممكن تراجع نفسها، كلنا لازم نراجع نفسنا من وقت للتاني عشان نشوف احنا ماشيين صح ولا لا، او ده اللي احنا عايزينه ولا لا. بس ما تتهزش بان في توقعات معينة محطوط عليها كبنت ولازم تعملها، ولو ما عملتش كده فهي مش عايشة حياتها صح يعني. لا. هل علاقتك مع اسرتك اتغيرت بعد السفر ولا لسه كل حاجه زي ما هي؟ بص، هو يعني الاستقلالية اكيد موجودة لان انا شخص مستقل دلوقتي، فاهم؟ وعندنا اسرتي برضو محترمة ان انا شخص مستقل، فاهم؟ بس اكيد غياب فرد من الاسرة فترة طويلة ممكن الكوميونيكيشن التواصل يبقى شوية في النص مش consistent، فاهم يعني؟ هو لازم يبقى في مجهود من ان الاطراف كلها ان هو سوري، ان التواصل يبقى موجود ووجودنا في حياة بعض يبقى حاجة أساسية. فهي دي بتبقى فيها
تحديات شويه، لان نتيجه للمسافه ونتيجه لان هناك بيحصل حاجات تغييرات كتيره انا مش شايفاها، وانا عندي برضو بيحصل ممكن تغييرات ودراما مثلا كل يوم، حاجه في الشغل، حاجه مش عارفه ايه، وهم مش شايفينها قوي، فاهم؟ فده بيحط شويه يعني مجهود، ضغط شويه، لازم يبقى فيه مجهود في التواصل عشان تفضل العلاقه قويه يعني، او تبقى موجوده. أنسة ياسمين، ميرسي على الوقت. شكرا ليك.